اولمبي الباجي، استقدام نصيف البياوي اللي هو كان معاه اول الموسم وحقق معاه اربع انتصارات متتالية خلت الاولمبي الباجي ياخو معناتها اريحيه. نصيف البياوي واحد زاد من افضل المدربين على الساحة الوطنيه. مع الاسف احنا في تونس ما نقدروش اولادنا. نصيف كي جاي من الاول في باجة، انا كنت معناتها حكيت هكا شوية معاه، الظروف ما كانتش باهيه، الظروف كانت صعيبه، وبالرغم هذا اجتهد ووصل الفريق باش يحقق اربع انتصارات متتاليه. من بعد ما عادش فما، يعني ما عادش ينجم يقدم اكثر، ما كانش عنده لاعبين، كان يعرف كونه الفريق باش يتضعضع، فجاة عرض فغادر للسعوديه، واليوم رجع بامال كبيره. ان شاء الله معناتها يكمل الموسم en beauté ويبنيوا عليه على الموسم الجاي، لانه انا زاد كما قلت على ماهر الكنزاري رايي فيه معناتها من احسن المدربين في تونس. نصيف البياوي، انتظروا الاسم هذايا، اسم قادم بالقدا في كره القدم التونسيه. شكرا لك نبيل، مازال؟ مازال عندنا.